مرتاح، لان هادو حسب ولا واش يكونوا رجاويين، لانهم اللي كيمسوا الرجاء وكما عاودت لكم قبيلة كيضربوها في الامور ديالهم ماشي رجاويين، هادو كيقلبوا على مصالحهم الشخصية، ما تيقلبوش على مصالح اخرى. بالفعل حنا خدامين على الانتدابات استاذ، لانه باستشاره مع المدرب الجديد كنشوفوا، لانه هو كيطلع على اللائحة ديال اللعابه وكي visionner les matchs ديالو وكيشوف فين عندنا الخصاص، لان حتى الانتدابات خصها تراعي واحد المعايير، لان الانتدابات ما يمكنش غنديروا انتدابات من اجل الانتدابات، خصنا انتدابات اللي كتهم بعض les postes اللي خصهم خصاص، وهاد الانتدابات خصها تعطي واحد القيمة مضافة. الا كان عندي انتداب اللهم ولد الفرقة، اللهم هاد الامور اللي غتكون عادية، اما الا غتجيب لاعب عادي اللي ما غيدير والو ما غتكونش. هذا هو المسالة. وثانيا حنا هذه مسالة ديال اللعابه من اختصاص المدرب، لان في استشاره مع المدرب، لان في نهاية السنة نتحاسبوا معاه، ما يمكنش ان نجيب اللعابه ونجيب المدرب وغادي يقول لك هاد اللعابه ما جبتهمش انا، يعني تنتعاملوا بطريقة احترافية مع اي مدرب جا، الا وكنعطيوه الصلاحية فيما يخص اللعابه، لان حنا ننفذ هذاك القرارات ديال هذاك المدرب، ولكن في نهاية السنة كنتحاسبوا معاه على المشروع الرياضي. لا سنين مع اللعابه استاذ. تستقر على مكان الاعداد اللي غادي يدير فيه concentration. حنا غادي نفس الطرح، لانه غيكون la première concentration غتكون في افران، la deuxième يمكن غتكون في جديدة ولا اكادير. حنا غادي تنقلبوا، لان جينا في هاد la période estivale، لان كاع الفنادق السياحية عامرة من بعد شهر رمضان، كتعرف بان الحجوزات تكون c'est le pic ديال سميتو، وعلى الاساس بانه غتكون تربصات وغيكون استعدادات للفريق، الا انه بان في هذه الظروف ضروري بان الناس خصهم يحضروا مصلحة الرجاء. الا كانت un faux démarrage، ما يكونش تربص في المستوى، راه la saison sportive كلها كتمشي. سمعنا على مقابله وديه تجمعكم بفريق ريال مدريد. لا ما كاين فيلا ريال، اسمح لي، لا ما كاينش فيلا ريال استاذ، كاين في اسبانيا. انا في نقاش مع المنظمين في الاسبانيول برشلونة. بالنسبة للاعبين اللي سينيتو معاهم مع فريق اليوم مشى البارح لفرنسا، اليوم كيقوم بالفحوصات الطبية، وتكون مجالسه ما بين هو وما بين l'agent ديالو وما بين رئيس الفريق باش يتم العقد، يكون التوقيع ديال العقد والشروط ديال العقد. محمد فقيه مع الرجاء. اللاعب اللي سينيتو استاذ في ال premier juillet غتعرف اللعابه اللي سينا معاهم. ملف انتدابات مع الجامعة. واحد الله يخليك. محمد.